يعتبر احنا هنشرح مراجعه تفاصيل ايه؟ مش احنا رسمنا القطاع التشريحي؟ اللي انا رسماه ده رسم ايه؟ ده مسقط افقي معماري. باجي في الامتحان ده مسقط افقي معماري. مسقط الافق المعماري ده بيبان فيه ايه؟ الفتحات والابواب، الفتحات سواء ابواب سواء شبابيك، ماشي؟ والمحاور. ولو انا باصه فوق هيبقى ايه؟ لوكينج اب بتاعي بيبان فيه الاستراكشر بتاعي والاعمده والكاميرات. لو انا باصه تحت هيبقى باين ايه؟ الاساسات بتاعتي. انا دلوقتي هو ده معماري ماشي، بس انا مش قايله لك مسقط افقي معماري حوائط حامله ولا هيكليه. ايه اللي يفرق معايا وانا برسم؟ لو انا دلوقتي قلت لك ده حوائط هيكليه، يبقى انا حوائط هيكليه هيبان عندي ايه؟ الحائط بتاعي الخارجي كام؟ 25. ابدا اعمل الاستراكشر بتاعي الاعمده وانا قايله لكم مينيمم العمود كام؟ 30 من 4 اتجاهات. كده في مشكله؟ تمام. طيب انا كده خلصت من الاعمده من ال4 اتجاهات. بقى ده نظام انشائي ايه؟ هيكلي. طب لو انا عملت نظام حوائط حامله، انا محتاجه منك ايه؟ محتاجه انت تعرف معلومه. انا عندي هطلع كام دور؟ طلعت مثلا 3 ادوار، يبقى انا برجع بايه؟ بتسلسل الحوائط الحامله. تسلسل الحوائط الحامله ده انا عندي لو ده الحائط ماشي. طب ده الحائط السمك بتاعي ده، هل انا برسم مسقط افقي معماري لدور ارضي ولا دور اول ولا دور سطح مثلا ولا متكرر باي حاجه؟ ماشي. يبقى انا محتاجه اعرف معلومه انا الدور ده بكام. طيب وليكن مثلا طلع دور ارضي وانا بقول لك 3 ادوار. طيب وانا قايله لك ان القاعده بتاعت كل دور بيبقى ايه؟ بينزل نص طوبه. يعني لو ده الاكس بتاعي وده الحائط، واحنا متفقين ان الحائط بتاعي ايه؟ من بره حائط ثابت، ومن الناحيه الثانيه كل دور بيدخل نص طوبه. طيب انا هبتدي هنا كام؟ انا لسه مش عارفه ال50 او ال60 او كام طوبه دي، انا مش عارفه. بس انا المعلومه اللي عندي ان هي مقاس الطوبه بتاعتي 25 في 12 ل 6. وعندي الفرق بتاع العرموس كام في المونه بتاعتي بتاعت الطوب؟ 1 سم. وهنا 25 وهنا 12 وهنا 6. طيب انا لما ارسم الحوائط الحامله انا قايله لكم مينيمم كام للدروه؟ متر طوبه. ماشي. طب انا هنزل هنا طوبه وانا بقول لك 3 ايه؟ 3 ادوار. طيب انا عندي هنا طوبه، الدور الثاني هيعمل كام؟ طوبه ونص. الدور اللي بعده طوبتين. بعد كده وقفت. الاكس بتاعي هل اتحرك ولا هو ثابت؟ ثابت، لكن الطوب بتاعي هو اللي ايه؟ هو اللي بيتحرك، هو اللي بيكبر على حسب المساحه. طيب انا بقى اللي تحت دي حاجه اسمها ايه؟ الاساسات. القصص اللي انا بوزع عليها ايه؟ الاساس بتاعي. طيب ده انا قايله لك في معلومه اللي هي منسوب التاسيس. منسوب التاسيس واحنا قلنا ان ده مدني ماشي. منسوب التاسيس دوت انا عايزه مثلا ايه؟ الصالح للتاسيس مثلا متر ونص، 2 متر، 2 متر ونص، على حسب ايه؟ نوع التربه وعلى حسب انا ببني فين. طيب انا دلوقتي خلاص انا توقفت عند ده طوبتين. بعد كده انا القصص بتاعتي، مش انا عندي القاعده بتاعتي دي قاعده خرسانه عاديه، وبعد كده في عندي قصص. طب انا واقفه هنا طوبتين 2 طن. انا القاعده بتاعتي من هنا لهنا كام؟ ومن هنا لهنا طوبه وطوبه. طيب وانا قايله لكم القصص بتاعه القواعد بتبقى كام؟ ربع طوبه. ربع طوبه ده اللي هو ايه؟ اللي هو الكنيزر بتاعي اللي هو 6. طيب انا قلت لكم مكان الطوبه هيبقى كام قصه؟ 4 قصص ماشي. طيب لان دي القاعده بتاعتي ده 1 2 3 4، والناحيه الثانيه نفس الكلام، وهنا دي 20 ودي 40. طيب فرق اي ماتيريال من بعض بعمل ايه؟ بعمل خط ليها. يعني انا دلوقتي فرق الماتيريال بتاعتي دي انا بعمل ايه؟ بعمل خط كده صح؟ طيب انا دلوقتي الخط ده هيبقى ده خرسانه عاديه ودي
لا طوب. طوب. طيب في فرق، وده الحيطه طوب، يبقى في فرق ماتيريال؟ هل هشد خط هنا؟ لا. يبقى بدل ما في يبقى الماتيريال واحده، يبقى انا ما بشدش ايه؟ ما بشدش خط ليه. طيب يبقى انا هنا التهشير بتاع الخرسانه العاديه دوائر ومثلثات ونقط، ماشي. وهنا التهشير بتاعي خطين مسافه خطين، ماشي. فدي الجزئيه دي تفصيله. بيقول لك قصص اساسات الحوائط الحامله للحوائط: حائط طوبه، حائط طوبه ونص، وحائط طوبتين وطوبتين ونص، ماشي. طيب انا دلوقتي دي كده ايه الجزء ده التفصيله بتاعت ايه 2 طوبه. هيبقى عندكم مشكله حائط طوبه هياها. لو انا دلوقتي حائط طوبه دلوقتي الجزء ده هخرجه تفصيله، ادي الاكس بتاعي، وهو بيقول لك ايه حائط سمك طوبه. معنى سمك طوبه ايه؟ ان هو ده الطوبه بتاعتي، يبقى هنا ده طوبه، يبقى انا عندي اللي هنا ايه واللي هنا ايه؟ هنا نص طوبه وهنا نص طوبه. بقت عندي نص طوبه كام قصه؟ 2 1 2. وانا مثلا بقول لك طوبه ونص، طوبه ونص، انا الطوبه ونص دي مقاسها كام؟ الطوبه 25، والسنتي اللي هو المونه اللي ما بين الطوبه والطوبه يبقى كام؟ 26، ونص طوبه اللي هو 12 يبقى 38. طيب انا بحسب ال 38، ادي الطوبه بتاعتي وده الاكس، ماشي. وده لو دي طوبه ونص يبقى هنا كام؟ 3/4 طوبه، 3/4 طوبه اللي هي 75، اللي هي 3/4 طوبه، ماشي. وهنا 3/4 طوبه، يعني انا معنى كده ان انا ايه؟ هيبقى 3 ايه؟ هيبقى 3 قصص، 3 قصص، 1 2 3، وبعد كده الخرسانه العاديه بتاعتي. كده في مشكله؟ طيب انا عارفه الطول بتاع ده؟ مش عارفه الطول. طول ما انا مش عارفه الطول يبقى بعمل خط ايه؟ لا مش اسمه خط القطع، اسمه خط القطع او خط النهايه. خط القطاع ده حاجه تانية خالص. لو انا التفصيله اللي بعد كده، لو انا مثلا طوبتين ونص، طوبتين ونص ده يبقى هعمل ايه؟ نفس الحكايه. لو دي طوبتين ونص يبقى هنا كام؟ 1 وربع، وهنا 1 وربع. 1 وربع ده يعني كام قصه؟ 5 قصص. برافو عليك. 1 2 3 4 5. وهتعملوا ايه؟ الناحيه الثانيه زيها. كده في مشكله؟ انا عندي هنا تفصيله مسقط افقي للحوائط الحامله. معنى كده، معنى تفصيله مسقط افقي للحوائط الحامله يعني ايه؟ يعني انا عايزه البلان بتاعي، ماشي. طيب البلان بتاعي يبقى انا عايزه ناقصني معلومه كده. المعلومه بتاعتي في البلان بتاعي ان انا دلوقتي عايزه بيقول لك ايه؟ خلال سكتش او صوره من الموقع. يعني مثلا دلوقتي دي ايه؟ قواعد شريطيه، صح؟ فانا عايزه ابين عندي ان دي قاعده شريطيه. معناها ان انا القصص بتاعتي دي، يعني مثلا سي ان انا هعملها دي، انا عندي ده الحائط بتاعي، كل واحد هيختار حاله واحده بس اللي يعمل عليها المسقط الافقي، واعتقد دي اسهل واحده، ماشي. انا عندي ده الحائط وده الاكس بتاعي. مش انتوا خدتوا المسقط الافقي؟ دلوقتي عملت الحوائط بتاعتي، بعد كده هيبقى في ايه؟ الجزء بتاع القصص. انا باصه من فوق هنا، شايفه دي وشايفه دي، ماشي. يبقى انا شايفه ادي القصه بتاعتي داير ما يدور، دي اسمها قواعد ايه؟ قواعد شريطيه. والقصه بتاعتي من هنا داير ما يدور هنا، تمام؟ دي القواعد الشريطيه. وبعد كده بتعمل ايه؟ بتعمل القاعده بتاعت الخرسانه العاديه، تشوف المسافه بتاعتها قد ايه. طيب لما تيجي تتحاسب انت بقى انا دلوقتي انا خلصت كده الشيت رقم صفحه 31، مش هنطلع نشتغله تاني في السكشن، مفيش حد هيشرح لكم الشيت ده تاني، ماشي. انا بقى لما يجي انت تتحاسب على ايه؟ الابعاد والبيانات بتاعتك، ماشي. طبعا اكيد مش هتكتب لي 1 طا لا، الحاجات دي انت ممكن تعملها في الخرطوشه. القاعده بتاعتك 1 طا، يبقى هنا يبقى تعمل كده سكتشات في الخرطوشه تبين لي ان انت فاهم. لكن لما تيجي هنا هتكتب لي ايه؟ انا قلت لكم الابعاد بتتكتب حاجتين، يا اما ان انت هتكتب هنا قطاع، ماشي، لتفصيله مثلا بسمك حائط طوبه زي ما هي موجوده عندك كده. طيب انا بقى شغلي انا كمهندس فين؟
انا بكتب كده الحاجه اللي ما تطلعليش خط واحد بابعاد هتطلع لي ب 45 افقي، 45 افقي، 45 افقي. ماشي؟ ولاحظوا وعودوا نفسكم كده، لما انا اعمل ال 45 اعمل ال 45 ايه؟ هتوقف لي في نقطه، طب ال 45 التانيين كبيره لغايه نفس النقطه كده، وبعدين تشدي خط، وهنا نفس الكلام نقطه وبعدين تشدي خط، يبقى كلهم ايه؟ على نفس المستوى، مش كل واحد ايه؟ مش كل واحد على حاجه يعني. طيب انا كده خلصت. وهنا مثلا السكتش بتاع البلان، انا عندي المسافه ما بين القصه والقصه كام؟ اكتبها 6. المسافه ما بين القاعده عندي والمسافه دي كام؟ عاملينها 20، يبقى هتكتبوها 20. ما عملتوهاش 20 وعملتوها زي الشيت، يبقى انتوا بتلتزموا بايه؟ بالشيت اللي موجود. المهم ان انتوا عارفين الدنيا فيها ايه. لا طبعا في المستيك اللي انت بتقوليه، انا برسم البعد بتاعي بالابعاد الحقيقيه، ولكن انت بترسمي بايه؟ انت بترسمي على اللوحه بالبعد المطلوب، لكن بتكتبي البعد الحقيقي بتاعك. يعني مثلا دلوقتي لو دي 25 ماشي، فانت هتكتبيها هترسميها كام؟ هترسميها 50 بالسكيل المطلوب، لكن هي هتكتبيها كام؟ هتكتبيها 25. كده صفحة 31. حد محتاج حاجة فيها؟ انتوا اشتغلتوا المرة اللي فاتت بسكيل كام؟ 1 ل 50 ولا 1 ل 20؟ 50. 1 ل 50، 1 ل 20 يبقى خلاص احنا اشتغلنا 20. مش هتشتغلوا 1 ل 20 برضه. انتوا في السكشن لما اشتغلتوا قال لكم ايه؟ 1 ل 50 ولا 1 ل 20؟ طيب خلاص يبقى انتوا بتلتزموا زي ما الدكتور في السكشن قال لكم. هرسم محاور الابعاد اصليه. هترسم كل حاجه، والنهايه بتاعتك هتعمل كده. النهايه بتاعتك انا هشرح لكم التفاصيل، انا هقول لكم التفاصيل. لو انت قاطع ماشي في اي حاجه هتهشر، الحاجه اللي انت مش قاطع فيها مش هتهشر فيها. مش هو الحوائط الحامله بس اللي هنهشر، لكن هيكلي بتبقى بعيده بنشوفها الفيجن. ماشي، ما انا بقول لك اهو، لو انا قاطعه هنا، لو انا قاطعه هنا انت كده مهشر في العمود. لو انا باصه من هنا، انا هنا قاطعه فين؟ قاطعه في الحائط وشايفه العمود، يبقى انا ههشر العمود ازاي؟ لكن لو انا قاطعه في العمود هتهشر ايه؟ هتهشر في العمود. دلوقتي لما حد يقول لك ارسم تفصيله، ماشي؟ هنرسم تفصيله ازاي؟ اللوحه اللي احنا هنسلمها النهارده ماشي، هنبدا نرسم عليها تفاصيل. تفاصيل بمعنى ايه؟ انا دلوقتي لما اقول لك مثلا ارسم لي تفصيله رقم 1، تفصيله رقم 1 دي انا بوقعها ازاي؟ بقوم عامله داش كده الحاجه اللي انا عايزه اعمل لها ايه؟ التفصيله بتاعتي، واكتب كده تفصيله رقم 1. او في لوحه التفاصيل برسم بقى بسكيل صغير القطاع التشريحي ده، ماشي؟ وبعد كده ببدا اعمل دوائر. دي دايره، دي دايره، ودي دايره. دي مثلا تفصيله 1 2 3 4. تفصيله 1 ده هتعبر عن ايه؟ الدروه. تفصيله رقم 2 طبقات الدور الايه؟ طبقات الدور السطحي. وده رقم 3 طبقات الدور الارضي، ماشي؟ رقم 4 تفصيله الاساسات، ماشي؟ فهو ده المطلوب عندك في الشيت، في الشيت صفحه 33. اول حاجه بيقول لك احنا كده يا جماعه، احنا كده ردينا على اول حاجه، على اول سؤال انتوا عايزينه كده. في حد عنده مشكله فيه؟ طيب نيجي بقى للاسئله بتاعتكم الثانيه. طبقات الدور الارضي. معلش انا في الحوائط، مش عارف يعني انا بعد الخرسانه بصغر الحيطه ولا ايه؟ بصغر الحيطه بعد الخرسانه على طول. ايوه انت بقى خلاص، هو اللي هيشيل الدور ايه بتاعك؟ الخرسانه. يعني مثلا في الشيت عندك صفحة 35، ماشي؟ انت الخرسانة خلاص احنا دخلنا صح؟ ايه اللي بقى، ايه اللي واقف عندي؟ الطبقات. بعد الخرسانة بصغر. بتبدأ تعدل بقى، خلاص ده كده. ليه؟ انا دلوقتي مش انا لما بقول لك مثلا صافي الدور بتاعي 3 متر، 3 متر ده انا واخده السطح السقف بتاع الايه؟ بتاع الدور اللي فوقيه.
فانا واخده خلاص ده يبقى 3 متر بالسقف. بعد كده الطبقات بقى بتاعتي هي اللي ايه؟ هي اللي بتركن عليها. السؤال بتاعك يعني مثلا سي السقف بتاعي اهو، تقصد ده؟ بعد كده الطبقات صح؟ انا عملت بقى الخرسانه بعد كده صغرت انت بقى اللي انت بتقوله ان انت عملت ده كده وبعد كده الطبقات. وبعد كده الطبقات صح؟ ايوه. طيب انا هوريها لك مرسومه ازاي دلوقتي. بصوا كده في النظام الهيكلي، بصوا كده عندنا في النظام الهيكلي لو انا دلوقتي عامله القطع بتاعي وده الاساسات، خلاص مش هنتكلم في الاساسات تاني، خرسانه مسلحه وخرسانه عاديه. لما انا اجي اقول لك قارن بين اساسات الحوائط الحامله والحوائط الهيكليه، ماشي كده خلاص عرفناها، وده خط قطع صح؟ طيب يعني انا دلوقتي لو انا عملت خط قطع كده، ده كده منسوب التاسيس، وده خرسانه مسلحه، ودي خرسانه عاديه. عارفين الابعاد بتاعتها 30 وال60 وال20 وال40. وده منسوب التاسيس اللي انا هبدا اطلع. طيب من اول بقى طبقات الدور الارضي، وانا قلت لكم ايا كان المصطلح ارضي او بدروم، اي حاجه طالعه من الارض هنعتبرها ان هي دي طبقات ايه؟ الدور الارضي. فهيجبرنا هنا ان في عندي هنا ايه؟ الردم بتاعي. الردم وعندي شويه طبقات احنا رسمناها المره اللي فاتت، وبعد كده عندي الدور اللي فوقيها وعندي شويه طبقات، وعندي الدور اللي فوقيها وعندي شويه طبقات. انا بقول لك وهل احنا عارفين النهايه بتاعت دي؟ مش عارفين، فعملنا المره اللي فاتت ايه؟ خط قطع. امتى بكون عارفه النهايه بتاعت البعد بتاعي ده؟ من العمود بقى للعمود بقى. بالظبط. لو انا قلت لك في الامتحان وشرطتين، ده معناه ده اسمه خط ايه؟ خط قطاع. وقلت لك السهم اهو والف الف. خط القطاع ده معنى كده ان انا بصيت لفوق، يبقى انا محدده عندك ادي الحائط والحائط. فده لما اجي ارسمه قطاع، مش انتوا عملتوا دلوقتي جزء منه، معنى كده اللي انتوا راسمينه دلوقتي اللي هو الجزء ده كده، كأن انا عامله لكم كده من غير ده، من غير الخط ده، ماشي؟ طيب انا دلوقتي عامله لكم قطاع كامل، معنى كده ان انا ايه؟ هنزل اسقاط اي حاجه قطعه بيها بالسكينه بتاع خط القطاع ده، يبقى انا هنزل ايه؟ الاسقاط بتاعه. طيب انا بصيت كده شايفه الاكس بتاعي وشايفه هنا الاكس بتاعي، وهنا ده الحائط والحائط، وهنا الحائط والحائط. انا كده محتاجه حاجه من فوق، ولا انا اسقطت خلاص المسافه من البعد ده للبعد ده؟ انا كده طلعت المسافتين ونزلت الحطين. طيب بعد كده انا عندي هنا اساس وعندي هنا اساس، مش هسقطه بقى خلاص، ما انا اسقطت الحائط بتاعي وعلى اساس الاكس بتاعي ظبطت الاساسات بتاعتي. بعد كده في عندي دور ايه؟ دور ارضي. طب دور ارضي اهو، ده المنسوب بتاعي بتاع متر ايه؟ المتر ونص. وبعد كده بقى ده الردم، ده الردم. وهنعمل طبقات الدور الارضي. طبقات الدور الارضي اللي كان بيسأل، انا عندي خرسانه، فين طبقات الدور الارضي؟ طيب طبقات الدور الارضي بقى، انا عندي هنا خرسانه ايه؟ عادية. خرسانه عاديه، اللي المره اللي فاتت قلت لكم حاجه زي الساندوتش كده، بتبقى خرسانه عاديه والعزل بتاعي، وبعد كده خرسانه عاديه. طيب وقلنا الطبقات بقى اللي احنا المفروض نعرفها، انا واقفه على ايه؟ واقفه على ارضيه، والارضيه دي عايزه ايه؟ تتلزق بمونه، وبعد كده عايزه تتساوى برمل. يبقى خلاص الساندوتش بتاعي، وبعد كده رمل مونه بلاط، وبعد كده اللي انا شايفاه في الواجهه الوزره، ماشي؟ يبقى انا كده خلاص طبقات الدور الارضي. طب طبقات الدور الارضي انا عندي الخرسانه العاديه، وبعد كده العزل. وقلت العزل اوقات بعمل عليه ايه؟ لياسه اسمنتيه. الياسه الاسمنتيه دي بتكون سنتي، يبقى ده العزل بتاعي، والياسه اسمنتيه 1 سنتي. وبعد كده خرسانه عاديه، وبعد كده رمل مونه بلاط سيراميك رخام ايا كان. وبعد كده ايه؟ وزر 10 سم. الوزر سمكه بيكون نفس سمك ايه؟ نفس السمك اللي انا مختاره منه الارضيه
وبشد خط كده، وده بيبقى ايه خطوط واجهه ليا كده. ده طبقات الدور الارضي ماشي. هياها اللي انا هشتغلها ايه في القطاع. يعني في القطاع ده الردم بتاعي بعد كده نفس اللي انا عملته هنا بالظبط هيبقى بطول ايه؟ بطول القطاع. دي طبقات الدور الارضي. انا دلوقتي خلصت ده اسمه كده ايه؟ قطاع رأسي ألف ألف. ده اسمه ايه؟ قطاع تشريحي. يبقى في مصطلح جديد النهارده هنفرق ما بينهم. القطاع الرأسي ألف ألف معنى كده ان انا واخده ايه؟ جزء كامل من البلان انا مره بالحيطه مثلا. طيب لو انا قلت لك مثلا قطاع مر بالمدخل يبقى انا لازم اعمل ايه؟ القطاع بتاعي يبقى كده وبصه الناحيه دي تمام؟ طيب قطاع مر بالمدخل كده، مش هقول لك بقى رأسي او افقي او عرضي. ليه؟ لان انا خلاص انا اديتك علامه في كلامي ان هو مر بالمدخل يبقى كده هيبقى ايه؟ رأسي. لو انا قطاع عرضي يبقى انا بقول لك ايه؟ قطاع عرضي. طيب انا عندي هنا دلوقتي انا باصه منين؟ باصه انا شايفه القطاع حوائط بس ولا بشوف بقى عندي حاجات جديده؟ حاجات جديده. لو انا مثلا باصه هنا شايفه شباك، لو انا قاطعه هنا في باب ماشي. كل دي تفاصيل انت بتشوفها. طيب انا كده خلصت طبقات الدور الارضي. يبقى عرفنا الفرق ما بين القطاع الرأسي القطاع الكامل والقطاع التشريحي. معنى القطاع التشريحي وغالبا القطاع التشريحي بيكون سكيله اكبر. ليه؟ لان بيبان فيه الاجزاء اكتر. طيب النهارده اللي احنا الاجزاء اللي احنا هنرسمها انا على القطاع التشريحي اللي احنا رسمناه المره اللي فاتت هقول لك ارسم لي تفصيله رقم 1. فاحنا كده خلاص احنا عرفناه. تفصيله رقم 1. تفصيله رقم 2. في حد قاعد ما يعرفش يرسم تفصيله رقم 2؟ يعني احنا بناخدها تفصيله كده رقم 2. طيب تفصيله رقم 2 هنا لما انا اقول لك مثلا ايه؟ تفصيله رقم 2 دي اللي هي بتاعه طبقات الدور الارضي. طيب انا هقول لك دلوقتي ارتفاع الدور كام؟ 3 متر او 3 متر ونص. انت المفروض تسالني هل ده من التشطيب للتشطيب ولا من بلاطه السقف للبلاطه بتاعه السقف؟ ماشي. وليكن مثلا قلت لك من التشطيب للتشطيب يبقى انا هنا المنسوب بتاعي منين؟ من البلاطه. طبعا الوزر انا ما بحسبوش لان انا الوزر ايه؟ انا شايفاه اليفيجن بس. طيب يبقى انا هنا عندي المنسوب بتاعي. المنسوب بتاعي من هنا لغايه ايه؟ الجزء بتاع البلاطه. الجزء بتاع البلاطه ده وليكن انا طالعه هنا 3 متر. طيب 3 متر احنا متفقين ان في هنا سقوط ايه؟ سقوط قمر وهنا بلاطه سقف. طيب تهشيرهم بيبقى ايه؟ خرسانه. طيب ودي الحيطه عندي مكمله. بعد كده لما نكبر شويه المفروض اصلا انا ببص، مش انا بقول لك من التشطيب للتشطيب، هل انا هشوف هنا الخرسانه المسلحه على الخرسانه كده ولا لا؟ اللي عايز بقى يجيب امتياز بقى يبص على التكنيك دوت ان هو بيكون ايه؟ في 2 سم بياض ماشي. يبقى انا بشوف كده ايه؟ 2 سم على الاطار بتاع الايه؟ داير ما يدور كده لغايه ما نشوف هيبان لنا صاحب بقى في الايه؟ في وجه في شباك او في باب. وبتقف كده لغايه الوزره وبتاخد عندك ايه؟ من هنا الجزء بتاعك البياض بتاعك 2 سم. تمام؟ طيب الادوار المتكرره احنا قلنا دي البلاطه ماشي. هيبقى ايه؟ دي بلاطه السقف اللي احنا عارفينه بقى اللي هو دي خلاص دي البلاطه واحنا شايفين سقوط القمر فين؟ سقوط القمر هنا بعد كده ها؟ رمل مونه بلاط والوزر. يبقى هنا عندي رمل والمونه والبلاط والوزر. لما انا اجي اقول لك هنا تفصيله رقم 3. تفصيله رقم 3 دي اللي هي ايه؟ هتكبرها هتعمل ايه؟ يعني لما تيجي ترسم التفصيله هتبينها لي كده. هتبينها لي منفصله كده عنها. يعني مثلا الجزئيه دي هتبينها دي كده بس. دي تفصيله ايه؟ الدور الارضي. هتبقى هي دي. ماشي. مش هترسم القطاع كامل لان القطاع كامل ده احنا رسمناه المره اللي فاتت. طيب لما اجي ارسم تفصيله رقم 1 يبقى هي التفصيله دي بس. تفصيله رقم 3 يبقى نفس الكلام هنا. تفصيله رقم 3 اللي انا رسمتها لكم هنا دلوقتي. طيب التفصيله بقى رقم ايه؟ رقم 4 اللي هي تفصيله السطح. تفصيله السطح دي احنا قلنا ايه المره اللي فاتت؟ البلاطه بتاعت الايه؟ بتاعت السقف عادي زيها زي البلاطه دي اللي هي زيها زي بتاعت الدور المتكرر. ماشي؟
فاحنا هنعمل البلاطه بتاعت السقف هنا. طيب هنا البلاطه بتاعت السقف، احنا قلنا هنا السطح كان فيه شويه حاجات المره اللي فاتت، قلنا عشان في مطر ماشي، والبيبه اللي هي بتبقى في الاخر بتاعت السطح دي بتبقى ايه؟ انا عايزه في ميول ماشي. زي ما احنا قلنا احنا دلوقتي لو احنا واقفين بنمسح الحمام لازم يروح فين؟ على البيبه عشان ما يترسبش ميه، فهي دي حاجه اسمها خرسانه ميول. طيب خرسانه ميول دي انا بعملها من 5 ل 7 سم، وبعد كده بعمل ايه؟ لا انا دلوقتي بعد انا عايزه احمي الايه؟ البلاطه بتاعتي بحميها بايه؟ احنا قلنا عزل حراره ورطوبه، والاثنين هنشوفهم في مراجع مختلفه، يا اما عزل الحراره الاول او الرطوبه الاول ماشي، على حسب ايه المنطقه اللي انا ببني فيها. فهنقول هنا ان احنا هنشتغل عزل الرطوبه، وبعد كده عزل الحراره، وبعد كده خرسانه الميول. طيب وقلنا الهاتش بتاعها هنا عزل الرطوبه وعزل الحراره وخرسانه الميول. وهل خرسانه الميول بنرسمها مايله ولا خط عدل؟ خط عدل. خط عدل، لكن وانت في الابعاد بتاعتك بتكتبها ايه؟ من 5 إلى 7. وبعد كده اللي احنا عارفينه ايه؟ رمل، مونه، والبلاط بتاعي. قلنا بقى في شويه حاجات هنا بنعرفهم. قلنا العزل بتاع ايه؟ العزل ده بيبقى شكل كيرف ولا شكل قائم؟ كيرف. شكل كيرف. يبقى هنا دي العزل بتاعي كيرف. كيرف لغايه فين؟ مش هو السمك بتاعه 2 سم؟ يبقى انا هطلعه هنا، وقلت لكم لغايه ما اطلع نص الوزر بتاعي. طيب الوزر بتاعي بيكون مايل، اول سمك بلاطه كده بيكون مايل عندي. تمام؟ طيب انا عندي الجزء بقى اللي فوق ده انا قلت بعمله ده اسمه ايه؟ دروة. الدروه. عارفين دي كان اسمها ايه؟ جمعة. برافو عليك. طيب اللي هيتهشر هنا ايه؟ حجر او طوب. دي اللي قلت لكم حجر او طوب او خرسانه، وعلى حسب الهاتش بتاعها، على حسب الايه؟ الماتيريال اللي انت هتستخدمه. لكن دي اللي انا قلت لكم فيما بعد دي كلها تبقى ايه؟ خرسانه. طيب وقلت لكم لو انا في رسمه باب هيبقى اللي فوق الباب ده اسمه ايه؟ عتب الباب. يعني مثلا سي دلوقتي انا عايز ارسم باب هنا ماشي. طيب بعد الخرسانه المسلحه بعد الكاميرا بيبقى في عتب كام؟ 10 سم خرسانه مسلحه. وبعد كده برسم ايه؟ الباب اللي الارتفاع بتاعه كام؟ 22. 22 منين؟ من الارضيه ماشي لغايه ايه؟ لغايه 22، لغايه ما اقف عند 22 ماشي. وقفت عند ال 22 وعملت ايه؟ وعملت الباب بتاعي. لو في عندي شباك او حاجه بتبقى الجلسه بتاعتي متر. يبقى انا عندي دي التفصيلات اللي احنا هتطلعوا ترسموها ماشي. مكتوب تفصيل الطبقات دور ارضي ماشي، وتفصيل الطبقات دور متكرر، طبقات دور السطح دي احنا قلناها. طيب تفصيله توضح علاقه تشطيب سلم المدخل بالرصيف. اشتغلتوا الرصيف المره اللي فاتت في السكشن صح؟ احنا لا، هم اعتقد مش رصيف. طيب هنأكد عليها تاني. انا دلوقتي منسوب الرصيف بتاعي كام؟ 15. انا دلوقتي الشارع بتاعي هو ده الايه؟ هو ده الزيرو صح؟ طيب انا طلعت رصيف، يبقى انا طلعت الرصيف بتاعي اللي هو القايم بتاعي ال 15. طيب في عندي كده مكونات او مصطلحات هتسمعوها. في عندي لو ده الرصيف ماشي، انا عندي في هنا رصيف ماشي. طيب الرصيف بتاعي المنسوب بتاعه ايه؟ هنشوفه دلوقتي. خلينا هنا المنسوب هنا بتاعه تمام. في عندي حاجه هنا اسمها ايه؟ بردوره. عارفين اللي هي بتبقى لونها ابيض في اسود ده، واحنا اللي هي في نهايه الرصيف بتاعنا ماشي، دي اسمها ايه؟ دي بردوره الرصيف. طيب بردوره الرصيف، وعندي هنا في طبقات للرصيف. هل بيبقى في عزل في الرصيف؟ لا، بيبقى انترلوك ورمله. انا هقول لكم دلوقتي ايه اللي بيتحرك من الارض لغايه الرصيف تمام. بس دي اسمها ايه؟ بردوره. نشوف بقى هنا ايه الطبقات بتاعتي عامله ازاي. بتاعي انا برسمه لجوه ولا لبره؟ بره لجوه. نفس يعني مثلا دلوقتي لو الحائط بتاعي كده انا برسم الشباك بتاعي لجوه ولا لبره؟ انت شايفاه هنا منين؟
شايفاه لجوه ليه؟ عشان برضو انا دلوقتي لو في مطر جاي لي ما ياثرش على ايه؟ على الفراغ من جوه. فانا دلوقتي الشباك بتاعي لو هو هياخد مثلا الجزء ده يبقى هو ده الشباك بتاعي، والجزء ده بيكون خط واجهه ايه؟ بيكون خط واجهه خفيف. ماشي؟ طيب بالنسبه للشداد الشداد اللي في العمود. طيب احنا قلنا في شدات وميت وسملات صح؟ طيب احنا قلنا لو احنا ربطنا ما بين العمود والعمود بتطلع كام؟ بتطلع مسافة 60 وهتربط ما بين العمود والعمود. يعني مثلا لو احنا هنا دي عملتها 60 وهنا عملتها 60 كده عملت ايه؟ خط كده ما بين ده وده. ماشي؟ طيب لو انا عملت هنا ما بين القاعدة الخرسانة المسلحة والخرسانة المسلحة هربط ما بين الخرسانة المسلحة والخرسانة المسلحة. هوريها لكم على البروجيكتور. المحاضرة عنوانها ايه؟ طرق الإنشاء وتسلسل أعمال البناء. ماشي؟ طرق الإنشاء ده اللي هي طريقة الإنشاء حوائط حاملة أو حوائط هيكلية. تسلسل أعمال البناء اللي هي من طبقات الدور من أول الأساسات، طبقات الدور الأرضي، طبقات المتكرر، طبقات السطح. ماشي؟ وتفاصيل القطاع التشريحي. معنى القطاع التشريحي اللي احنا قلنا ايه؟ ان احنا بناخد جزء من المبنى ونكبره لطبقات التشطيب للادوار المختلفه، الارضي والمتكرر والسطح، للقطاع في المباني الهيكليه والحمل. عارفين ان راس السؤال ليه انا قريته العنوان كده؟ عشان انتوا لما يجي لكم سؤال تفصصوه زي ما انا بفصص كده الجزء بتاع السؤال، لان انا لو ما قلتلكش طرق الانشاء ايه انت مش هتعرف ترسم حمله ولا هيكليه. ماشي؟ طب تسلسل اعمال البناء، تسلسل اعمال البناء ده هل انا عايزاه تفاصيل ولا عايزاه سكتشات؟ وتسلسل اعمال البناء لاي مرحله فيها. طيب القطاع التشريحي هل انا عايزه قطاع عادي ولا قطاع تشريحي؟ طيب وتفاصيل هل انا محتاجه تفاصيل ان انا اكبرها بسكيل معين ولا انا مش محتاجه اصلا وان التفاصيل دي هتبان عندي في القطاع على طول. ماشي؟ والادوار المختلفه لو هو محدد لي الادوار كذا يبقى انا من غير ما انا اكتب لك في السؤال ثلاث ادوار او دورين او دور واحد، هو خلاص بيقول لك الادوار المختلفه الارضي والمتكرر والسطح، يبقى هو ايه؟ يبقى هو اداك بيانات كده. يبقى ماشي وانت بتقرا راس السؤال ما تبقاش تجاوب كده على طول، يبقى لازم ترجع لراس السؤال. طرق الانشاء دلوقتي عندنا طرق الانشاء بتاع التسلسل احنا قلنا من الاساسات، وبعد كده عندي ايه؟ الحوائط سواء اعمده او حمله. ماشي؟ والكمرات والاسقف. طيب عندي طرق البناء التقليدي الانشاء عامه، الطرق التقليديه اللي احنا اتكلمنا فيها. طب في عندي طرق مميكنه وعندي طرق سابقه التجهيز. عارفين لما انا بقول مثلا طرق سابقه التجهيز زي الناس مثلا اللي بدات تشتغل في الحاجات اللي هي طباعه ثلاثيه الابعاد. ماشي؟ بداوا يشتغلوا بحاجات الذكاء الاصطناعي. ده حاجات ايه؟ دي حاجات سابقه التجهيز بتتعمل اصلا اوريدي بمكن، ما بتبقاش ناتجه عن عمال خالص. لكن الطرق التقليديه هي اللي بتكون ناتجه عن العمال. طب الطرق المميكنه دي اللي هي بتكون ايه؟ حاجات ممكن ان هي تتعمل في المصنع وتتفك وتتركب وان انا بركبها فين؟ في الموقع بتاعي. طيب احنا وقلنا الفرق ما بين الحوائط الحامله والهيكليه. دي عندي الجزء بتاع الاساسات. ماشي؟ الجزء بتاع الاساسات ده ماشي، وبعد كده الحائط بتاعي طالع. انا خلاص انا اللغه بتاعتي وبتاعتك دلوقتي هي الرسم. طيب انا اللغه بتاعتي دلوقتي انا شايفه دي حوائط حامله ولا هيكليه؟ ليه هيكليه؟ مفيش قصص. مفيش اساسات قصص. المفروض ان الحائط بتاعي كله سمك ايه؟ سمك واحد. طيب الناحيه الثانيه في هنا ايه؟ في قصص وعندي هنا سمك واحد؟ لا. باشمهندس اللي كان بيسالني البلاطه بتاعت السقف الخرسانه بتدخل ولا لا؟ انا دلوقتي شايف البلاطه بتاعتي. البلاطه بتاعتي هي راكزه على ايه اصلا؟ على الطوب وبعد كده بكمل ايه؟ بكمل الطبقات بتاعتي. يبقى هي دي البلاطه بتاعتي راكزه كده وهنا البلاطه بتاعتي راكزه. طيب هنا لو نلاحظ الجزء ده هو ايه؟ هو الدروه. طيب انا التشطيب بتاعي او المناسيب بتاعتي بتاعت الادوار هنا بتاعت طبقات الدور الارضي جايه لي على منسوب الايه؟ تشطيب البلاط اللي انا واقفه عليه، وبتاع الدور المتكرر البلاط، وبتاع الدور المتكرر تاني بلاط.
طب لو نلاحظ بقى طبقات الدور السطحي واقفه على البلاط؟ لا ليه؟ عشان انا قلت لكم في خرسانه ميول، فانا مش هقدر احددها، فبوقفها على ايه؟ على الخرسانه المسلحه اللي هي بتاعت بلاطه السقف. نيجي الجزء اللي انا رسمته لكم، الجزء اللي انا رسمته هنا ماشي، هو مش واضح ماشي، ده نفس اللي انا رسماه هنا هو اللي ايه؟ هو اللي احنا رسمناه على البورد. يعني لما جاي تاخد المحاضره انتوا تيجوا تعملوا عليها سكان هيكون موجوده هنا. انا عندي هنا المنشآت الهيكليه، عندي نظام كاميرا وعمود، وهنعرف الانواع بتاعه الناس حتى اللي اشتغلت النظم الانشائيه بعد كده هيعرفوا ايه؟ ان النظام الهيكلي ده فيه انواع نظم كتير، مش كاميرا وعمود بس ماشي، في لغايه الجمالونات والسبيس تراس والفلات سلاب، فعندك ايه انظمه مختلفه. طب المنشآت الهيكليه نظام الاطار الحامل اللي هو اللي احنا عرفنا ايه؟ ان هو حامل من نفسه. طيب هل الاطار الحامل الناس اللي عملت النظم الانشاء الحامل هل هو معتمد على الطوب بس ولا قلنا ليه انواع ثانيه؟ ممكن حجر، ممكن ايه تاني؟ ممكن لو قلت لكم الكاوتشات، صناديق، مباني صندوقيه، كل ده بيعتبر ايه؟ تبع الاطار الحامل. وعندي منشآت هيكليه ده بالسكيل الاكبر، ده بيعتمد على ايه؟ على نظام الجمالونات. طيب وقلنا مزايا النظام، عندي سرعه التنفيذ في الهيكلي وسهوله التمديدات الصحيه وامكانيات عمل فتحات ابواب وشبابيك. لكن النظام الحامل بيكون ايه؟ صعب ان انا اكسر فيه لان انا اصلا معتمده الدور اللي فوقيه على ايه؟ على الحامل. طيب وده شكل القطاع بتاعي بتاع النظام الهيكلي، ان انا عندي ايه؟ الجزء بتاع الاساسات وعندي العمود والقمر وبلاطه السقف. ماشي، ده الترتيبه بتاعته. ماشي، ده كده اسمه ايه؟ عظم المبنى، اللي هو بيقول لك انا دلوقتي ده الاساسات بتاعتي وطبقات الدور الارضي، وده منسوب الصالح للتاسيس. الردم هنا بحطه فين؟ الردم بحطه في الاجزاء دي، وبعد كده هنا بحط البلاطه بتاعت السقف والطبقات، وبعد كده بلاطه ايه؟ السقف دي والطبقات، وبعد كده بطلع بدروه. ده عندي قطاع. نبص على القطاع دوت. انا عندي القطاع ده نظام حوائط ايه؟ نظام هنا حوائط حامله، عمل القصص بتاعتي. طيب الجزء هنا انا في الناس اللي كانت بتتكلم على الرصيف، انا عندي هنا طبقات الدور الارضي، انا طالع ولا نازل؟ في عندي هنا في مدخل ولا ما عنديش مدخل؟ ولا عندي مستوى الرصيف هو نفس المستوى بتاع الدور الارضي وانا رافعه الرصيف بتاعي؟ لا، يبقى انا على اساسه بفكر واقول منسوب كام. ماشي؟ طيب هل هو في مثلا انا عندي دور بدروم وبعد كده دور ارضي فمنسوب الرصيف بتاعي هيطلع وينزل، ولا هو منسوب الرصيف بتاعي واحد من الشارع؟ طيب يبقى انا على اساسه انا راسمه ايه في البلان وعندي كام سلمه من المدخل، على اساسه ببدا اعمل ايه؟ المنسوب بتاع الرصيف. طيب لو شاطرين كده ده ايه؟ الهاندريل. ده الهاندريل اللي انا بمسك ايه؟ عليه الجزء بتاع السلم. وعندي طبقات الدور الايه؟ التكالب. ده طبقات الدور السطح. ده ايه عندي؟ ده البلاطه بتاعت السقف. طيب انا عايزه اقول لكم بس انتوا شايفين شكل الابعاد البيانات لما انا بكتبها هنا كده خط حائط 45 وخط راسي. طيب انا في الاجزاء اللي انتوا شغلتوها او اللي هتشتغلوها النهارده في القطاع، انا عندي الجزء ده انا بعمل خط راسي كده وببدا اكتب الايه؟ الابعاد بتاعتي. والابعاد بتاعتي تخلوا المسافات واحده، يعني مثلا لو هنا مثلا 2 سم او ربع سم او ايا كان اهو، يبقى المسافات واحده ايه؟ مثلا وزره 10 سم 12 سم بلاط كذا. ماشي، يبقى المسافات مش كل واحد ايه؟ شغالين براحتكم. طيب انا عندي هنا الاساسات بتاعتي، واحنا قلنا هنا ايه؟ دي الاساسات العاديه والاساسات المسلحه، وعندك ده العمود. طيب القطاع التشريحي بتاعه ايه؟ عشان لما حد يقول لك انت قاطع ولا مش قاطع، انا الكلام ده لو انا قاطع هبين ايه؟ الهاتش بتاعي، وعندي ده ايه؟ وعندي ده الحديد، وعندي فرشه نظافه ليه، وعندي ده التسليح بتاع العمود. الجزء اللي عندي ده الايه؟ العمود ده الجزء بتاع البطن بتاع الايه؟ بتاع السقف بتاع الدور المتكرر، وده سقف الدور العلوي، وده الاساسات. طيب نظام الانشاء الحامل احنا عندنا هنا احنا قلنا ايه؟ ده بيكون الحمل منقول، فعشان كده ببدا اعمل ايه؟ القصص بتاعتي بتتوزع. انتوا
يبقاش حته واحده زي الخرسانه العاديه. المكونات بتاعته، طيب بصوا كده، مش احنا عندنا قلنا الاساسات بتاعت القواعد الحوائط الحامله عباره عن شريطيه؟ طيب هل هنا عندي هي ثابته طوب؟ لا، هنا عندي بدا يجيب ايه؟ شكاير رمل، وبدا يجيبها ايه ويحطها. والناس اللي اشتغلت في البحث بتاع الحوائط الحامله المستحدثه المفروض الكلام ده تكون شايفاه. انا عندي هنا ده الشكاير بتاعتي، وبدا يعمل عليها ايه؟ الجزء بتاع الشبابيك والابواب. طب عندك هنا بدا يجيب كاوتشات العربيات، وبقت هي اللي موجوده الستاندرد بتاعي، بقت هي الاساس، وببدا اعمل عليها ايه؟ الخشبه، فبدات تتوزع. عندي هنا ايه تاني؟ عندي هنا الجزء بتاع جذع الشجر. مش الجذع الشجر ده بقى ايه؟ انا عندي الخشب بتاعي، فهو هنا عندي ده ايه؟ ده الحامل اللي هو هيشيل لي المبنى. فاكرين مش في عندنا شكل خيم؟ ماشي، الخيم دي بتكون شايله ايه؟ انت لو رحت دلوقتي على البلاج ماشي، بيبقى فيه ايه؟ بيبقى فيه العمود بتاع الشمسيه، وبيبقى فيه ايه؟ الغطا بتاعها. طيب الغطا بتاعها ده شايله العمود. العمود لو انا الارض كانت سطحيه وحطها كده، هل ينفع؟ طيب لو انا حفرت والحفره بتاعتي وفي هواء جاي، ينفع برضو؟ ولا التربه هتبقى رمليه فهتقوم جايه يمين وشمال؟ طب بتلاحظوا بيعملوا ايه؟ يردموا عليها. بيبداوا يعملوا ايه؟ بليت كده خرسانه مثلا، ويقوموا حاطين فيها ايه؟ ده بيقوموا حاطين فيها العمود بتاع الشمسيه. معنى كده ان انا عملت ايه؟ اساس للحاجات السطحيه، عشان ما يبقاش فيه معرضه للهواء للعوامل الجويه. ده انا بدات استخدم حوائط حامله بس بشكل تاني. هنا بدات استخدم صناديق. هنا بدا يستخدم، عارفين الورق بتاع القماش؟ مش بيبقى فيه روم في الاخر كده القماش، انا بعمل اللي هو بيبقى ورق ماشي، هو الورق ده عمله زي اعمده، بقت هو ده الايه؟ هو ده النظام الحامل بتاعي، وبدا يعمل ابواب والشبابيك. طيب وهنا ده اللي انا قلت لكم عليها ايه؟ الشكاير بتاعه الرمل. كل دي امثله متحققه في الحقيقه. طيب الاجزاء ديت بدا الجذع بتاع الشجر اللي انا قلت لكم عليها ماشي، بدا يجيب ايه؟ جذوع الشجر، وبداوا يعملوا خط تقاطع ماشي، وبزوايا معينه. يعني مثلا ما عملش جذع الشجر واقف لهنا، ليه؟ لان الجزء ده انا استخدمه كانه قصه، انا ببدا اطلع منه بزياده شويه، بحيث ان انا بدات ايه؟ اوزع الحمل بتاعي من هنا ومن هنا. بدا يستخدم هنا ايه؟ الازايز بتاعتي بقت هي النظام الحامل بتاعي للمبنى. الجزء ده مش انا كنت بقول لكم في حاجات اسمها سابقه التجهيز؟ سابقه التجهيز دي الواح بتتعمل في الموقع في المصنع، وبعدين بروح الموقع ايه؟ ببدا اجهزها. وعندي ده النظام القديم، فاكرين الاكواخ والحاجات الجذع بتاع النخل مثلا، او بتاع الشجر او الخشب. ودي حاجات مباني زي المباني القشريه، لما نشوف مثلا تغطيات مختلفه، التغطيات المختلفه دي بيكون ايه؟ هي اصلا الحمله بتاعه المبنى. طب ودي اسمها منشآت ايه؟ منشآت منفوخه. كل الحاجات دي مصطلحات جديده، احنا فيما بعد اصلا هتشتغل، يعني هتاخدوا كل نظام بعد كده لوحده مختص. طيب القطاع ده القصص بتاعتي، ده قطاع تشريح. القصص بتاعتي باينه كده، وده بتاع الدور المتكرر، الدور الارضي والدور المتكرر ودور الايه؟ ودور السطح. طيب العزل بقى بتاعي بيبدا يبان ايه؟ على حسب منسوب الرصيف. انا العزل بتاعي من الارضي ببدا انزله فين؟ انا نازله فيه لغايه المنسوب بتاع القاعده بتاعتي ماشي، وبوقفه. طيب امتى بقى بيبقى لغايه هنا؟ لو انا منسوب الرصيف بتاعي انا طالع ايه؟ نفس المنسوب بتاع الرصيف بتاعي هو منسوب الارضيه، وهنشوفه في حاله دلوقتي. دي ايه؟ دي حوائط حامله قصص. ماشي، القصص بتاعتي بقى سمك كام؟ طوبه ونص، وبدا يوزع ايه؟ القصص بتاعتي طوبه ونص. عرفتها منين طوبه ونص؟ بدات تبقى دي طوبه والنص بتاعي، وبدا يوزع هنا ايه؟ القصص بتاعتي. طيب ده نظام حامل برضو، بس ده نظام حامل ايه؟ نظام حامل ستيل. نظام حامل ستيل معنى كده ان هو العمود ده هو اللي ايه؟ هو اللي شايل الكاميرات. ايه رايكم في دي؟ اشتغلناها اول محاضره، ودي اللي حضرتك هتطلع تشتغلها برضو في اول سيكشن. ماشي؟ اهو دي هو ده الاجابه النموذجيه بتاعت
الموديل انسر بتاع الشيت اللي انت هتشتغل. لو احنا شايفينه واجهه وبسكيل كبير فانا هشوفه كده، لكن لو بسكيل يعني فرجوها، مش لازم تعملوا التطبيقه دي. محدش يا جماعه يعمل التقسيمه دي لان احنا لسه اصلا هناخد الطوب فيما بعد. طيب وزي ما انا بقول لكم كده، انا ممكن اعمله طوب وممكن اعمله حجر. مش انا قلت لكم الطوب زي ما احنا شفناها في اللوحه اللي قبلها ان هي بتكون التقسيمه بتاعتها عامله كده، ماشي؟ ده تقسيمه الطوب. طيب لو انا عاملاها كده ده تقسيمه ايه؟ الحجر. طيب الجزء بتاع اللوحه ده مبين لي ايه؟ مبين لي فرق المنسوب بتاعي المختلف. ده منسوب الصفر بتاعي ولا هنا منسوب الردم بتاعي ايه اللي انا هنزل بيه. فاحنا قلنا ايه؟ منسوب الرصيف بتاعك مثلا او منسوب الردم بتاعك منسوب 1.5 متر، وقلنا ده مش بتاعنا، ده شغل مدني. فدي حلوه، دي بتبين فرق الايه؟ فرق الاساسات كواجهه. يعني مثلا دلوقتي لو دي الاساسات ايه؟ هيكلي. دي حمله من الحجر، وهنا حمله من الطوب. وده قطاع ايه؟ ستيل. ده قطاع انا راسمه فيه ايه بقى؟ خلاص انا قاطعه وباينه الحديد بتاع الخرسانه المسلحه فيه، وهو ده باين ايه؟ ده ايه؟ ده المنظور بتاعنا، ماشي؟ الهيكلي. طيب لما انا اقول لك ارسم لي البلان، ماشي؟ والقطاع، ماشي؟ البلان والقطاع بتاع ايه؟ بلان وسكشن مثلا لاساسات مثلا، وقلت لك ارسم لي بلان وسكشن لاساسات قواعد منفصله. القواعد المنفصله دي يعني ايه؟ يعني انا خلاص القاعده بتاعتي منفصله، فدي القاعده بتاعتها، ماشي؟ طيب لو انا فهي دي بسكيل كبير، دي القاعده، ده العمود والخرسانه المسلحه والخرسانه العاديه، وهنا العمود والخرسانه المسلحه والخرسانه العاديه. عارفين الفرق ما بين الاثنين؟ انا عندي في فرق ميول. هل القواعد كلها شكل واحد؟ يعني احنا واحنا بنرسم كده اكاديميا بنرسم ايه؟ بنرسم الشكل مستطيل، ماشي؟ انا عندي هنا دي القصص بتاعتي ممكن ايه اعملها بالميل كده، بس احنا لما نيجي نرسمها بالشكل ده. اللوحه دي مهمه جدا، شايفينها؟ شايفين ده؟ نركز كده مع بعض فيه. دي الاساسات، تمام؟ وده الشباك. انا دلوقتي الجزء ده طبقات الدور الارضي. طبقات الدور الارضي انا واخدين بالكم انا عامله خط الابعاد خط راسي وبكتب عليه ايه؟ البيانات، ماشي؟ طيب وهنا الخط الراسي وكاتبه عليه البيانات بتاعت دور السطح. طيب نيجي بقى لتفصيل الدور السطح، ماشي؟ المنسوب هنا انا شايفاه ايه؟ من فين؟ على الخرسانه. هنا شايفه المنسوب بتاعي على فين؟ على البلاط. طيب احنا المنسوب بتاعي هيبقى الشكل بتاعه في القطاع شكل المثلث. يبقى البوزه بتاعت المثلث كده على الارضيه بتاعتي، ماشي؟ يعني مثلا دلوقتي اللي انا عاملاه ده هيبقى شكل ايه؟ هيبقى شكل مثلث. الراس بتاعت المثلث منين؟ من اول هنا، هيبقى كده زي دي، تمام؟ طيب يبقى احنا بنوحد طريقه الرسم بتاعي، ما ينفعش يبقى عندي شكل منسوب مثلث ودايره على نفس اللوحه. طيب وهنا الابعاد بتاعتي، مش انا مديت خط كده وعملت الابعاد بتاعتي؟ طيب وانا من هنا برضو عايزه اكتب الابعاد بتاعتي، بشد ايه؟ خط برضو على نفس المستوى، يعني ما اقعدش اعمل بالتوازي. انا في الاخر انا عيني كلها شايفه ايه؟ شايفه لوحه واحده. انا هنا كده وهنا بشد ايه؟ بشد خط. طيب لو نلاحظ انا الجزء بتاعي ده انا عملته تفصيله، ماشي؟ التفصيله بتاعتي هنا بتاعت السطح، انا عندي الجزء هنا انا شايفه ده الايه؟ البلاطه بتاعت السقف. هنا عمل طرفيه شويه لايه؟ للجزء بتاعه. طيب الجزء بتاع الطرفيه ده مش احنا اوقات كتير في البلكونات بتاعت بيتنا، مش احنا في البلكونات مثلا الجزء بتاعنا اللي هو بيكون بارز ده اسمه ايه؟ هل بيكون طاير كده مع نفسه؟ بتشوفوا عمود نازل من البلكونه؟ ما بنشوفش عمود، لكن بنشوف سور البلكونه ايه؟ بارز كده. ما بتخافوش تقعوا؟ ليه؟ عشان الكاميرا شايفه. متثبت بايه بقى؟ كاميرا. ماشي، متثبت عندي من الناحيه دي. انا هنا خلاص انا مش مثبتاه، انا هنا منه للشارع كده، لكن انا مثبتاه بايه؟ يا اما هنا من الجزء ده معتمد انشائيا مع المبنى، يا اما بيبقى فيه حاجه اسمها ايه؟ كانتليفر. اللي هو الكانتليفر ده اللي هو ايه؟ انا سايبه الجزء ده منه للهواء كده، بس انا معتمد ايه؟ معتمد عليه ان هو محمل على الحائط بتاع المبنى، ماشي؟ حتى لو نلاحظ مثلا في الجزء بتاع وليكن مثلا الترابيزه اللي احنا واقفين عليها، ماشي؟ الترابيزه دي مش اوقات بنلاقي في زاويه
مش ده جزء بارز كده؟ طيب بنلاقي الزاويه بتاعه الترابيزه دي عباره عن ايه؟ الجزء ده بيبقى بارز كده. بيبقى هنا ايه؟ بيبقى في عندك حاجه هنا صح؟ اللي هي الحاجه ايه؟ اللي احنا شايفينها من تحت ده اللي هو الجزء ده. ماشي؟ طيب الجزء اللي انا شايفاه من تحت ده التثبيته بتاعه، ده مثلا انا عندي في البلكونات دي اسمها ايه؟ الكالتليفر بتاعي. انا عندي ده طبقات الرصيف. ماشي؟ طيب يبقى احنا عارفين الداش ده معناه ايه؟ الداش ده معناه تفصيله، واحنا هنسميه تفصيله رقم 1 و2. فالتفصيله دي اللي هو كبرها ايه؟ كبرها هنا. واخدين بالكم من العزل بتاعي؟ انا قلت لكم العزل بتاعي، ركزوا يا جماعه معايا. العزل بتاعي يا اما كيرف يا اما زاويه ايه؟ يا اما زاويه وطالعه عندي هنا ايه؟ نص الوزر. يبقى انا عندي العزل بتاعي الرطوبه بتاعي انا طالعه هنا يا اما هنا كيرف، ما بيعملوش ابدا زاويه قايمه، يا اما الزاويه بتاعتي وبعد كده بطلع ايه؟ بنص الوزره المايله بتاعتي ببدا ايه؟ ادخل بيها هنا. تفصيل المقاسات نفس المقاسات العاديه صح؟ نفس المقاسات هي بس انا ايه على حسب بقى السكيل اللي انت هترسم. طيب نيجي بقى للجزء المهم اللي هو بتاع طبقات الرصيف. انا عندي هنا طبقات الرصيف، اول حاجه انا واقفه على ايه؟ ما بيبقاش زي البلاط العادي اللي جوه الشقه. ماشي؟ طيب عندي هنا بلاط ستيل كريت. ماشي؟ طيب هيتلزق هيتساوى يبقى زي بالظبط نفس الايه؟ مع تغيير الماتيريال ولكن زيها ايه؟ بمونه وبعد كده بايه؟ برمل عشان يتساوى. وبعد كده مش انا دلوقتي انا في الشارع دلوقتي ماشي؟ طيب خرسانه عاديه، خرسانه عاديه وبعد كده ردم. هل فيها خرسانه مسلحه؟ ملهاش خرسانه مسلحه. يبقى هنا اللي هي هل ليها وزره؟ عمرك مشيت كده على رصيف في الشارع ولقيت فيه وزر؟ لا مفيش حاجه مفيش وزر. يبقى انا عندي هنا يبقى هنا البلاط بتاعي بلاط ستيل. ماشي؟ وعندي هنا الرمل المونه وبعد كده رمل وبعد كده فرشه خرسانه عاديه وبعد كده ايه؟ الردم بتاعي. طيب وبكتب هنا المنسوب بتاعي هيبقى على ايه؟ على وش الرصيف اللي هو الجزء ده. يبقى هنا عندي المنسوب بتاعي صفر. ماشي؟ ولكن انا بنزل هنا منسوب ايه؟ منسوب اللي انا هبدا اشوف منه البردوره. هل البردوره دي بتكون على الوش ولا في جزء منها غاطس؟ جزء منها غاطس. انا عندي الجزء بتاع البردوره ده ماشي؟ وعندي الجزء بتاع منسوب الرصيف. وقلنا منسوب هنا الرصيف عندي بلاط ستيل كريت 4 سم وعندي المونه بتاعتي وعندي الرمل وفرشه خرسانه عاديه 10 سم وبعد كده ايه؟ الردم. صوروها يا جماعه. يا جماعه بدل انا شايفه في عزل يبقى المنطقه اصلا متكامله. طبقات دور ارضي يبقى ماشي. يبقى دي من مراجع مختلفه الطبقات بتاعت الدور الارضي. طيب انا ليه كاتبه لكم دي؟ عشان نشوف ايه؟ حد كده يبقى عنده قوه ملاحظه عشان نشوف ايه؟ التفاصيل شكل بالظبط برافو عليك. عشان اشوف شكل طريقه كتابه الابعاد. مره عملها لي زاويه قايمه ماشي، مره عمل لي نقطه كده وبدا يرجع لكل خطوه ماشي لكل طبقه، ومره هنا 45 ومره هنا بدا يحط نقطه وبدا يكتبهم هنا مايل، وهنا مره عملهم لتحت ومره هنا عملهم على المايل ايه 45. انا افضل ليكم انتوا اول واحده دي ماشي، اسهل وانضف في شكل الكتاب. بس كل دي طرق مختلفه هنشوفها فين؟ في المراجع. ايه دول؟ السطح. هل الطبقه العازله هنا صح؟ لا طيب ماشي. الطبقه العازله هنا بعملها بايه؟ بعملها يا اما هنا بكيرف يا اما بزاويه ايه؟ قايمه بزاويه مايله 45 زيها زي الايه؟ زي الوزر. واللي بيسالني على التهشير بتاع الحائط، شايفين هنا التهشير هنا خرسانه مسلحه وهنا تهشير ايه؟ طوب. الطوب دي من مرجع تاني. ده ده ايه؟ ده سطح. شايفين الدمعه هنا عاملينها من اتجاه واحد اللي هو لبره الباشمهندسه اللي كنت بتساليني عليها ماشي. وهنا عندك ده ايه؟ ده الوزره مايله وهنا العزل. انا هل الدخله دي تنفع لو دي خرسانه تنفع تدخلها دي كلها؟ لا، على الخرسانه بتقوم واقفه على ايه؟ على الوش هنا، لكن لو طوب بدخلها. دي ايه بقى؟ ده اسمه ايه على بعض؟ قطاع ايه؟ قطاع تشريح. برافو عليك. طيب واللي انا رسماه ده؟ تفاصيل. دي يعتبر التفاصيل اللي احنا هنرسمها النهارده ماشي. تفاصيل سطح، تفاصيل دور متكرر، تفاصيل دور ارضي، تفاصيل ايه؟
دي من مرجع تاني، ده طبقات الدور ايه؟ ها؟ متكرر، شاطرين. ده طبقات ايه؟ ده طبقات الرصيف، ماشي؟ طبقات الرصيف مثلا استخدم، انا كنت عامله ايه؟ بلاط ايه؟ بلاط ستيل. هنا استخدم ايه؟ بلاط اسمنتي سمك 2 سم، مونه سمك 2 سم، طبقه رمل سمك 4 سم. ماشي؟ طيب احنا خلينا بتاعنا زي ما احنا متفقين على الايه؟ عليها 6 سم، وعندي المونه، وعندي بعد كده الايه؟ البلاط. وعندي هنا بعد تحت البردوره هنا في ايه؟ فرشه نظافه، فرشه نظافه، ماشي؟ فرشه دي من مراجع مختلفه برضه، يعني مره استخدم بلاط حجري واستخدم مونه واستخدم رمل. ماشي؟ البلاط الحجري ده سمكه كام؟ 5 سم. لكن اللوحه اللي قبلها استخدم ايه؟ طبقه اسفلت. فاهمين يا جماعه الفرق؟ هو ايه ده؟ طيب ركزوا معايا تاني كده عشان انتوا سرحتوا مني. دلوقتي ده طبقات رصيف، ماشي؟ طبقات الرصيف هل بتبقى واحده؟ هنا من دلوقتي كتب بلاط اسمنتي سمك 2 سم ومونه وطبقه رمل، صح؟ وبعد كده اللي هي ايه؟ وبعد كده الردم. طيب هنا بدأ يستخدم ايه؟ الرصيف بتاعه بدأ يستخدم ايه؟ اسفلت، طبقة اسفلت وطبقة رمل. الاسفلت هو مش هو الاسفلت بيتلزق، ماشي؟ بيبقى هو على طول ايه؟ عايزة اسويه، ماشي؟ وبعد كده بردم. طيب هنا استخدم ايه تاني؟ تفصيلة تانية، استخدم بلاط حجري، ماشي؟ وبعد كده عمل المونة، وبعد كده عمل الرمل، وبعد كده ايه؟ الردم بتاعي والخرسانة. ردم. لا الناحيه الثانيه اللي تحت دي بقى. لا احنا مالناش دعوه، احنا دي زي ما احنا متعودين عليه. مش هي دي انديكيشن ومراجع مختلفه، لكن زي ما احنا تتهشر زي ما انا اديتك اكاديميا في اول لوحه. طيب ودي برضو نفس الحكايه، طريقه ايه؟ طريقه كتابه الابعاد. طيب ودي شكل الايه؟ شكل المناسيب، ماشي؟ شكل المنسوب احنا قلنا متفقين ان هو يبقى ايه؟ الشكل الابيض ده، ماشي؟ الشكل الابيض ده، وبس هتحطوا ايه؟ خط كده 45 وتعمل الافق بتاعك، ماشي؟ يبقى احنا هنا الاوقع حاجه اللي هو المنسوب ده، شكل المنسوب. وده طبقات الدور الارضي، طبقات الرصيف، طبقات الدور بتاع السطح، وهنا التفصيله بتاعتي، وهنا طريقه كتابه الابعاد، ماشي؟ وهنا طريقه كتابه ايه؟ الابعاد كمان ايه؟ الابعاد الداخليه. طيب بالمناسبه مفيش ابعاد افقيه خالص بشوفها في القطاع في تلمستين، ولا في محاور افقيه، ولا في ابعاد. حد عايز يسال في حاجه؟